قد كان عاما مليئا بالصعوبات كان عام 2023 مليء بالإحباط، مليء بالصدمات. الحمد لله ما زلنا نقاوم بانتظار الأسوأ. كان مليء بلطف الله، الصبر والإنجاز والتحديات. مليئة بالطين والبلوك والشغل، يعني الانكسارات. وارشد والله كل عذاب بعذاب بعذاب بتعب. سنة جحم اشو شو سنة الامتحانات بالجامعة واختبارات والى اخره. بتشتغل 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 ما بتلحق. بس انت قل لي بهذا العام بشو كان مليء؟ تفضل. شو يعني؟ الشغل عذاب بس ارجع ايضا هيك مشان اقدر اخذهم. مع بعض يعني هاي الشغله. اي من هالسوالف اضبط شيء. بالهزات الارضيه، بالفقر، بالشحاده، بايش بقول لك، كل شيء مآسي صارت بال 2023. سنة يعني ما هي مثل سنة 2022. 22 كانت افضل من 23، نتمنى 24 انه تكون هيك سنة خير على الامة كلياتها.